هذا البرنامج برعاية عطر قوي يدوم طول اليوم، تديني الثقة أعبر عن نفسي أكتر. لكس، جمالك وأكتر. الزمن الجاي داير له إبداع ولا مواكبة؟ ولا يمكن الاثنين؟ شنو الكورسات الممكن تأهلني لوظائف الفترة الجاية؟ يا قراية ممكن تضمن لي وظيفة أسرع؟ السوق ماشي على استيعابيات وظائف في مجال. في أوراق علمية كثيرة بتتكلم من إنه النظام التعليمي ما بيسلح الشباب بما يحتاجه سوق العمل من مهارات، وفي دراسة بتقول إنه بس 30% من الشركات والمؤسسات دي بتقول إنه الخريجين جاهزين لسوق العمل على الفور. أفريقيا ماشية على تطور وانتعاش اقتصادي، ونتيجة لده حتتخلق وظائف في سوق العمل وحتظهر وظائف مختلفة ومهارات مطلوبة. نسبة الشباب في السودان حوالي 41% من السكان، وده مؤشر ممتاز وبيبشر بفرص ممكنة. أهم الوظائف اللي بترفع الاقتصاد هي الوظائف الدائمة أو ذات الدخل الثابت. والأجمل من ده كله إنه في دراسة عن أفريقيا بتتنبأ إنه القوى العاملة في القارة حتفوت الهند والصين خلال 15 سنة الجايات في العدد، طبعاً مع مراعاة الاختلاف بين دولة أفريقية وأخرى. الدول الأفريقية مقسمة على 4 فئات اقتصادية. الأولى وهي الدول القبل انتقالية، وممكن يكون السودان لو شد حيله. 2 الدول الانتقالية زي كينيا. 3 الدول ذات التنوع، وممكن نقول مصر. 4 الدول المصدرة للبترول، وممكن نقول الجزائر. لو تفائلنا زي ما قلنا قبل ودخل السودان مجموعة الدول القبل انتقالية، أكثر قطاعين حيوفر وظائف في المرحلة الجاية هو القطاع الخدمي أو الحكومي والقطاع الزراعي. طبعاً ده مقارنة بباقي القطاعات زي المالية والمعمار والسياحة والصناعة. على العموم خلينا نتكلم في حتتين. الحتة الأولى نوعية الوظائف اللي حتتوفر. الحتة الثانية نوعية الكورسات المطلوبة. نجي على الجزء الأول وهو نوعية الوظائف، وده تقدير شخصي طبعا مستصحب معه التغييرات في العالم وفي السودان. الشركات والمؤسسات حتغير الاستراتيجيات التوظيفية عشان تقدر تواكب. خلينا نتكلم عن 4 استراتيجيات. الاستراتيجية الأولى وهي إنه المؤسسات حتعيد ترتيب أولوياتها وحتكون حريصة إنها تركز في مشاريع ذات عائد مستدام. حتى المهارات القيادية حتختلف، فحتكون موزعة أفقياً أكثر من النظرية القديمة اللي هي الطريقة العمودية، إنه شخص أو شخصين هو بيكون عندهم القرار في الهرم الوظيفي، وده لازدهار الأسافير وسوق التواصل الاجتماعي وتأثيره. خلينا نتكلم عن الوظائف اللي حتكون أكثر حظاً مع الاستراتيجية دي. مدراء العمليات التجارية، مدراء العمليات بصورة عامة، مدراء المشاريع، ومدراء استدامة الأعمال. النوع الثاني المؤسسات حتعاين للقوى العاملة والمواهب بطريقة مختلفة، ممكن نقول إعادة صياغة. سوق العمل حيكون أكثر مرونة، نقول في المواهب، في البدلات، في السياسات، حتى في شكل المكاتب والعمل عن بعد. وحتلجأ الشركات للنظر في التنوع وإدخال موارد بشرية ذات خلفية مختلفة وأعمار مختلفة. خلينا نعاين للوظائف اللي ممكن توفرها الاستراتيجية دي. مدير إدارة الموارد البشرية، مدير المواهب والكفاءات المعروف بالتالنت، مدير المرافق والمنشآت. الاستراتيجية الثالثة العالم يتغير من قرية صغيرة لشبكة واحدة مع التطور السريع في الاتصالات والتكنولوجيا. الشركات اللي ما حتستوعب الحاجة دي سريع هي اللي حتفقد. الموبايل بقى وسيلة الاتصال الدائم سواء على الشغل أو في البيت أو على مدار اليوم، وأغلب الوظائف والمسارات المهنية اللي حتتشكل في الإطار الجديد هي متخصصون في إنترنت الأشياء، مدراء في الحوسبة السحابية، مدراء تقنية المعلومات، مدراء الأمن السيبراني، ومطورو التطبيقات. أخيراً الاستراتيجية في الإيكو سيستم اللي هو معروف بالنظام البيئي. مع كثرة المعلومات المتصفحة والمخزنة خلت الشركات تنتبه لسوق العمل ويكونوا حريصين لشراء المعلومات واقتنائها. ناس الفلسفة بيقولوا كان ملكت المعلومة ملكت الغابة، وده أوجد شركات
باستراتيجيات ما عندها مانع إن هي تغامر حتى لو كانت الرؤية ضبابية وما واضحة. إحنا ذاتنا بدينا نختلف، وصلنا مرحلة تصالح مع التشغيل الآلي، والوظائف اللي حتكون أكثر حظاً للاستراتيجية دي هي مهنيين في الرعاية الصحية، مدراء تقنية المعلومات والذكاء الاصطناعي، محللو البيانات وعلماء البيانات، رواد في التكنولوجيا المالية. نجي على الجزء الثاني، وهو نوعية الكورسات اللي ما بتندم عليها لو انت عملتها، لأنها صالحة في جميع المجالات والتخصصات ومرغوبة كثير عند الشركات والمؤسسات. التحليل والبيانات، علوم الكمبيوتر، علوم الاتصال والتواصل، التطور والقيادة، وأخيراً اتخاذ القرارات وأخلاق العمل. ده ما معناه إنه باقي الوظائف حتختفي، لكن مع التطور الجديد حيكون في وظائف عندها حظ أوفر وأسرع في الاستيعاب في المستقبل القريب. الختام جاء، أتمنى منكم السمع والشوف. لو عجبك المحتوى اعمل لايك، ولو ما عجبك قدم السبت. برحب كثير بآرائكم ومقترحاتكم. خليكم قراب. في أمان الله. لاكس بزيت الزهور، عطر قوي يدوم طول اليوم، تديني الثقة أعبر عن نفسي أكتر. أنا أكتر من مجرد وش جميل، أنا أكتر عشان عايزة أنجح، أنا أكتر عشان عندي طموح. رحبوا بخبيرة الأزياء السنة. أنا أكتر لأني واثقة إني أقدر أبقى تحت الأضواء. لاكس، جمالك وأكتر.